شلاغ مي مصطفى شاف دو كويزين سي سورف تاع غازوت اكادير. بالنسبه للسياحه باش نقول لك السياحه اون جينيرال في المغرب كامل، السياحه تقريبا هي اللي هزه تقريبا 70% في المغرب كامل، لا من ناحيه الشمال ولا من الجنوب، والجنوب بالاخص بالنسبه لاكادير مراكش مرزوقه. هاد المناطق هي اللي منعشة تقريبا النص ديال المغرب، يعني المغرب كيعتمد على السياحه من الدرجه الاولى. واش نقول لك السياحه عايشين بها ناس كثار، عايشين بها بداو من لي بلونجور، من الناس ديال لي سيرفيس، الناس ديال الكوزينه، الناس ديال السيكوريتي، يعني بزاف الناس عايشين من السياحه. يعني الا جينا نهضروا على السياحه غنهضروا على عائلات هزاهم السياحه، ناس واكلين منها شاربين منها. بالنسبه للمغرب راه كنظن بان السياحه هي الدرجه الاولى عنده، بالنسبه للاقتصاد ديال المغرب راه السياحه هي الدرجه الاولى عنده. السياحه من قبل كورونا كانت الحمد لله غاديه مزيان، كان المغرب غادي مزيان وكانوا امور كيتحققوا من بعد. بالنسبه الى جيت نذكر لك مثلا غير مثال صغير تاع غازوت، ناس خدامين بها بالنسبه لي كامب ديال السورف، كانوا الناس واكلين شاربين عايشين بخير وعلى خير، السياحه كانت غاديه مزيان، الناس اللي كتجي عندنا من برا كتجي وكتعاود تمشي وكتعاود ترجع. وكنشوفوا حتى لي كومونتير بالنسبه في الصفحات ديال مثلا غير ديال حنا انا فين خدام سي سورف، كنشوفوا تعليقات من بعد ما كيجيو الناس وكيمشيو السياح، كنشوفوا تعليقات زوينين على المغرب، زوينين على المدينه ديالنا بالاخص اكادير. من قبل كورونا كانت الامور مزيانه، ولكن من دخلت كوفيد تبدلت الاوضاع بزاف، بزاف الحوايج تبدلوا في السياحه، بزاف الدراري عرفناهم حنا خدامين في السياحه تشردوا، بزاف الدراري كلاو العصا بزاف، من كل شيء، من الدومين السياحي كله، من السائق حتى الكويزين. مني يحلوا الحدود دابا كنظن باللي تقدر ترجع الامور كيف كانت، دقه دقه، واخا ان كاين شي قوانين صارمه داروها صعيبه على الناس تدخل عندنا، ولكن كاينين الناس بعدا كنشوفوا ناس من بولونيا، ناس من كندا، ناس كيدخلوا شويه شويه، ولكن لحد الساعه مازال ما كاينش شي تحرك اللي مهم واللي كنشوفوا فيه اللي راه غاديه تكون واحد الاستمراريه. كان كريم رياح باترون دو وورلد اوف ويلز في تاغازوت، سي ان اوبرج ريستورون اي ايكول دو سيرف. الكورونا اذا قبل 2020 دونك اون افي ان توريزم كي تي تري ديفلوبي ا تاغازوت افيك براتيكمون اون سيزون كومبليت، اون فيزي برسك تو لي اوتيل ايتي كومبلي، سيتي اون زون تري تري ديناميك. Et l'année 2020, elle était tellement bonne que c'était les mois records qu'on n'avait jamais fait. On a fait les meilleurs mois juste avant Corona. Après, évidemment, le confinement ou la fermeture des frontières. Donc, bon, déjà, tout le jour, on a fait des choses qui nous ont aidés. Nous avons fait pour SEF 2020. Nous avons fait le tourisme national qui nous a aidés à SEF. Donc, nous avons travaillé en juillet-août 2020 avec les nationaux. Et nous avons tout fait pour finir les vacances au Maghreb et au Darom. Les frontières qui nous ont aidés. Donc, à partir de septembre, la dynamique elle était vraiment réduite avec un taux d'activité très très faible. Avec presque l'ensemble des structures d'hébergement qui étaient fermées. On a pris la halle parce qu'on avait un tout petit peu de clients ou le restaurant qu'on a fait d'Amchouya, mais d'Akshir Khalil vraiment. Et on n'avait pas beaucoup d'aide de l'État non plus, donc on était obligé de travailler un petit peu juste pour limiter la casse. On a une arabe business, j'ai une mine Europa. C'est du tourisme, à 90% du tourisme international ou à 90% de l'Europe. Voilà. On a le mouchkil, on a d'abord, c'est que ma kinshi le client. D'accord. Dans la philosophie du World of Ways, on veut virer personne. Donc, les coûts donc, on a les charges, les crédits bancaires, les salaires, la CNSS. Donc, on a les charges qui
باش نخلصوا هادشي خصنا الكليان ما عندنا كي نديروا ما عندناش شي حل اخر من غير الكليان باش يجيو الكليان خص دابور كي لي واحد لو توريزم ناسيونال ان بيتي بو ان مينيموم هذا ما كاينش حيت دوبوي ديسمبر هاد لا فاك دو اوميكرون ضرباتنا بزاف دونك الناس ما بقاوش كيصيفطوا بزاف دونك المغاربه حتى هما بقاو في الدار ولي توريست انترناسيونال كانوا لي فرونتيير سادين دونك ما كانوش نهائيا دابا حلوا لي فرونتيير رجعوا شويه ولكن علاش ما كاينينش كثار ما كاينينش كثار حيت ما كاينينش لي فول باش تدخل لي توريست خاصك لي فول وخاصك لي فول ماشي غير لي فول اون كونتيتي خاص حتى هما لي فول يكونوا ابوردابل لا سكون سابيرسوا سي كو يا ان نومبر دو فول ليميتي و الثمن ديال لي فول ماشي حتى ليه حتى هو Ensuite, il y a un problème les conditions d'entrée. Moi, je suis à Saab. Il faut que les personnes soient à jour de leur vaccin. Je suis le test PCR et tout. Donc, le résultat de l'eau, il y a un problème avec les touristes. En plus, il y a les conditions d'annulation de Saab. Les chefs ont le test PCR de l'eau. Ils ont un gars positif, mais ils ont un safar. Donc ça freine pas mal la clientèle. Donc elle dit que la clientèle, les jeunes, les gens qui ont dit le surf, qui ont dit les activités, ou même elle m'a rejoint. Mais elle m'a rejoint, soit elle m'a le budget, soit elle m'a le vol, soit elle m'a fait une وعاوتاني واحد الحاجه حنا المغرب راه سي لو سول بي اللي خلى لي فرونتيير فيرمي عاوتاني اون نوفمبر وهذا لو سينيال اللي صفتنا للعالم ماشي سي با ان ميساج كي دون كونفيونس دونك الناس ديما خايفين واش غيسدوا غيحلوا غيسدوا عاوتاني دونك افون دو بوكي ils vont peut-être choisir une destination plus facile غير مشيو لبورتوغال ولا غادي يمشيو لايجيبت ولا اللي هما ما عمرو ما سدوا لي فرونتيير ديالهم هاد لي ديرني مو بان لو ميساج سي بعدا اون اي ديجا بعدا كونتون كون اي اوفير باسكو واخا لي كونديسيون صعابين بعدا راه كاينين بزاف الناس اللي رجعوا وكنشكرهم بزاف حيت صافي بليزير دو روفوا عاوتاني ان بو داكتيفيتي Et le message chez nous que j'ai à dire, c'est Joanna, il fait toujours aussi beau, les gens sont toujours aussi accueillants, le service est là, donc tout est réuni pour avoir des vacances réussies. Mahbabi pour moi. Salam alaikum, il a dit Mohamed Lamarash, Zamasna Ndrazut, ou même qui est Zamasna Lissurfer Ndrazut, et oui, c'est un peu de temps. المهم السنه هذا السياحه تبدا هذه التوري شويه المهم سيميك دابا سن قضيه نسور في حتى انت ارضي الطوار غير هذا اللي غدا غرزو من اشكو وسال لي قن شهر 12 هذه قن تقول له قال لي يلاه بدا نرزو من الكليان واخا كان القضيه الطيزيار سير شويه اشكو صيحه طيارات غولانت بزاف وارتدى ترزم الوقت صغير خلي ستين تكا دا نتمنى اتفكرنا السياحه بزاف غير هذا مزيانه اللي فكرنا ترزم من المطارات ولكن واخا كان عطلنا شويه اشكو السير فاري تخدم بزاف غير مس ليالي غير هذه قرب الصيف الموجة التكويز المهم الحمد لله اللي خيار من المطارات نتحرك نشكو مش كاف لا سنقن في ميد غير الحمد لله القضية تحرك واش كان داغ توريست على داغ تعوم على تسورفين على الدوار ولكن نتمنى داغ ورقن نشكو سنت ارتور زومنا تقن نتمنى ادرزم سيات توالت اسورو رقن غير هذا اللي حق المطارات هذه تاش كان غير ايرومي اللي يمقن شويه غلاج ورا بارا اثنين وراس كان سيرف ورا تفهمت ماشي زود السياحه اللي مزين اثنين سيرفين ار استخدام تماسي تحرك القضيه دا اي حاجه اثنين اي تحرك انت مزيرت اشكو بلا السياحه خصوصا المغرب كله هذه غير ثلاث سياحه تيوري لا وري لا والو دا نتمنى نكوني يا هاد الحاجه نتمنى ادر زمان يكون شي اتلقني يمت نقولو باش تخدم اشكو القضيه تزريت غير دني 8 كتقا الوقت واخا كانت شهور ورتا دي توريس غير 60 تكا
اول حاجه تغزو تخصت كان الجمعيه، جمعيه نسيرف اكيستي لي باش اكيس كل التعلم ميت ماشي غير يتغزو اسكو تغزو تلاقي الجمعيه، ولكن وداس المقر ماني غتمنو وداس البلاص خت دابا نتمنى شكون احسن بلاصه غير المغرب العاصمه نسيرف غير المغرب وريست الجمعيه خصها كيستي الجمعيات لا، ولكن المقر ما غتمنى الدري داك الانشطه عند انت وين تسيرفين مون تعرفنا اش كاين متنوع كادير اش كاين نواحي المهم نواحي تغزوت باش تعلمنا السيرف.